مسا الخير عليكم حبابي. جيسبر كو كاع راكو لاباس ومهنيين في ديوركم. اليوم راح ندير معكم زوج حاجات. راح ندير معكم لاموس وشوكولا، مع راح ندير معكم بريوش تاع الدار. هذا البريوش تاع الدار عطاته لي اختي الكبيره وهبه، يقول لها الله يعطيك الصحه. فرانشمون لو كان تسيو هاد لا غوسيت ما راحينش تندموا على البريوش. البريوش هذا واش فيه مغرف تاع خميره تاع البولونجي، وفيه الماء دافي اللي هو 200 مليلتر تاع ماء دافي، وفيه مغرف تاع لا لوفير شيميك، بيان سور فيه لو سيل، فيه ليكستري فاني، فيه هنا السكر 4 مغارف تاع السكر 4 كويير تاع السكر، وفيه تاني الخل مغرفه تاع الخل. هذا هو السر تاع البريوش. وهنايا فيه لا فارين، فيه 770 غرام تاع الفارينه. هنا نوريكم الكيفيه. وفيه تاني الزيت اللي هو 120 مليلتر تاع الزيت. هنا نوريكم ايتاب. لا بروميير ايتاب هي مغرفه تاع الخميره تاع البولونجي هكذا. فوالا ديريها هكذا وديري معاها، قلت لكم ديري معاها الماء اللي هو 200 مليلتر تاع ماء دافي. 200 مليلتر ماء دافي تحطيهم هنا، وتحطي معاهم 4 مغارف تاع السكر، سكر عادي 4 كويير 2 3 et 4. فوالا تحكمي الفول تاعك تخطيه هكا، ميلونجي الخميره مع السكر مع الماء دافي باش يعطي المفعول. الفرينه الخميره تعطي المفعول تاعها. هنا نخليه ونعاود كي تطلع لي الخميره نعاود نولي لكم. هنا كما قلت لكم قبيله راح ندير معكم طريقه تحضير لاموس وشوكولا. لاموس وشوكولا واش فيها 3 حبات الصفر تاع البيض جو ميكسكوز، فيها 100 غرام تاع شوكولا تاع حليب، فيها 150 غرام تاع شوكولا نوار، وفيها 5 مغارف تاع السكر، وفيها ليكستري فاني هاوليك، وفيها 200 مليلتر تاع الحليب نورمال ما تدفوش نورمال، وفيها لا شانتيي مع الاخر نديروها. هنا اون فا كومونسي ا فير في الكاسرونه. هنا نحكمو دابور، حنا نحكمو هنايا نديرو الشيكولا تاعنا في قلت لكم 150 غرام تاع الشيكولا نوار و 100 غرام تاع الشيكولا صافي لا موتشي تاع لا تابليت. moitié à la tablette c'est quoi, de 4, c'est-à-dire la moitié de 6. voilà. ها هي هنايا نحكم الشوكولا لا بلونش تاع الحليب اللي هي 100 غرام. هنا نحطها في ريسيبيون هكذا كيما راكم تشوفوا فيها، قطعوها وحطوها هكذا. هنا نخلوه دو كوتي. هنا نروحو نحطوه في الكاسرونه. هنا نحكمو 3 حبات بيض، نحكموهم هكذا نديروهم في لاكاسرون باسكو الكاسرونه راح نحطوها فوق النار. نحكمو هنا السكر اللي قلت لكم 5 مغارف تاع السكر 5 كويير. تحكمي 5 كويير 1 2 3 4 et 5. on va mélanger قبل ما نحطوهم فوق النار. ميلونجيوهم قبل هنايا نحطوهم هكذا تري بيان هكذا. فوالا نديروهم هكذا يدخل مليح السكر مع البيض. 3 حبات هذوك تاع البيض الصفر برك، غير الصفر. فوالا تخلطيهم مليح، تدخلي السكر مع
ومن بعد حكمي 200 مليلتر تاع الحليب. قلت لك تحطي غير بشويه هكذا باش من بعد تحطيها فوق النار. هكذا نزيد نحط هكذا هذا الحليب، فوالا نخلطهم مليح. تحكمي ليكستري فاني، تحطي شويه ليكستري فاني فوالا، ومن بعد نحط لك فوق النار ونعاود نولي لكم. هنا كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش تغلي، غير غليه الاولى نحيها من فوق النار. شوفي تحكمي هذيك الشوكولا اللي قلت لكم، شوكولا اللي حطيت 100 غرام اسمها طابليطه تاع الشوكولا تاع الحليب، وحطيت 150 غرام تاع شوكولا نوار، ستادير طابليطه ولا مواتشي تاع دوزيام لا طابليط. تحطي غير بشويه هنا، شوفي هنا تحطي غير بشويه. فوالا دوك نحركها مليح معكم. كانت شدتها لي بنتي مساعده تاعي. كل يوم نقول لكم لو كان ماشي هي، لو كان راني ما نقدرش نصور والتليفون في يدي، اما متى نخدم والتليفون في يدي. ومن بعد تخلطوا هذوك بيا هكذا مليح، تخلطي الشوكولا تاعك بيان تدخل مع الحليب كاع يذوب. فوالا شوفوا كيفاش تدخل الشوكولا تاعي. هنايا كي نحط هذه ندير دوقاتيك لا شونتيي نطلعها لكم بالحليب، راح نطلعها بالحليب. حكمت هنايا لا شونتيي هي فيها لا شونتيي 200 غرام تاع لا شونتيي. عندك 150 غرام تحطيها في الشيكولا، وعندك 50 غرام تحبي تشبحي بها. دوك نوريكم كيفاش. هاي لك هنا طلعت لا شونتيي، قلت لكم نطلعها. هاي لك طلعت لا شونتيي، طلعت لي. شو نسختي لي بغا هذوك نحطهم هنا. دوك نوريكم كيفاش ندير لا مواتشي تاع لا شونتيي. تحكمي هنايا لا مواتشي تاع لا شونتيي. الا حبيتي تشبحيها ديري 200 غرام تاع لا شونتيي. الا ما حبيتيش تشبحيها ديري غير 150 غرام تاع لا شونتيي اللي تدخل في الشيكولا. ديري لها هكذا، تقعد غير 50 غرام. ديرو غير بالعقل هكذا وتخلطيها هكذا مع الشيكولا غير بشويه هكذا تخلطيه. بنتي مسكينه الريحه قتلتها، راهي صايمه كم هي اللي تحب هذا الديسير، درتو على جالها. تخلطي هكذا. نزيد ندير، قلتلك الا تشبحيها ديري 200 غرام تاع لا شونتيي. الا ما حبيتيش تشبحيها ديري غير 150 غرام تاع لا شونتيي. هنا حبيت نشبحها درت 200 غرام تاع لا شونتيي. انا حبيت على بها. تعاونيني، هيا ديري يدك
جيبي انا نفيلميك وانتيا ديري لا شانتيي. فوالا هاي تميلونجي لكم بنتي هنايا ماشي انا. فوالا طلعي وهبطي اون با encore. C'était encore. هنا ندير لكم هذه نزكمها لكم باش نعاود نوري لكم كيفاش تعمروها في ليفيرين. هنايا كما راكم تشوفوها هي كيفاش دخلتها. هنا تبداي تعمري في ليفيرين تاعك، عمريهم. فوالا انا نعمر كاع ليفيرين تاعي ونعاود نولي ليكم. هنا بنتي راح دير ديكور، راح دير لكم ديكور. هنا عمرتهم وهي راح دير ديكور رون رون كوم سا. فوالا برافو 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 تا بيان ريوسي. encore encore اني نعلم فيها تدخل الكوزينه. برافو صافي ريان تا غاتي لا بروميير صافي ريان بيان encore برافو. retaper l'autre. Voilà tu peux mettre ça y est c'est bon. Voilà هذا هي اللي قلت لكم لا شانتيي اللي يحب يشبعها هكذا. نقول لكم بلي نحطهم في الفريجيدير ونولوا ليكم على الخبز على البريوش. هذا قلت لكم راح نديروا البريوش. درنا مغرف تاع خميره ودرنا 4 مغارف تاع السكر ودرنا الماء دافي اللي هو 200 مليل تاع ماء دافي. خلينا الخميره حتى طلعت ودوكا راح نكمل لي زانغريديون لي زوطخ اللي قعدوا لي. هنا عندي 200 مليل تاع حليب نورمال. ديري الحليب نورمال فيه هكذا تزيديه معاه ومن بعد تحكمي 120 تاع زيت. نزيد نكاين 120 تاع الزيت 120. فوالا ومن بعد نزيد نحط 120 تاع الحليب. هنا نحط 120 تاع الزيت. سمحولي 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 بنتي وغزمو راهي هنا. ومن بعد كيف نحكم هنا ندير ليكستري فاني. فوالا ونحكم هنا اون كويير. قلت لكم ديروا اون كويير تاع لا لوفير شيميك. اون كويير صغيره. فوالا نزيد نخلطها هنا ومن بعد نحكم اون كويير تاع الخل. الخل الابيض الاخضر كما تحبوا. نزيد نخلطها هنا ومن بعد باش نحكم قلت لكم نحكموا 770 تاع الفارينه. 770 تاع الفارينه. دوكا انا نكيلهم معكم راني بالكاس ما يعادل قولي 4 كيسان تاع فرينه. 4 كويير 4 فيغ نقول 4 فيغ. هنا ندير 300 ونشوف. ما حبيتش نكيل الفرينه، حبيت نكيلها معكم. فوالا هنا عندي 300 تاع الفرينه نكيلها هكذا. هنا نحطها هكذا. هنا درت 300. فوالا 300. هنا نحركها 300 هذيك راني نحرك فيها.
مثلا نستعملوا البيتخا نستعملوا يدينا، هذيك الفوي كم بزاف علينا. فوالا درنا 300. دوك نزيدو نديرو نوتر 300. بسم الله. صافي هنا 600 قعدت لنا 170. فوالا قلت لكم 770 تاع لا فارين. 600. هنا نزيد نخلط. بسم الله. هنا نزيد 170 قلت لكم تاع لا فارين. دوك نزيدها. الفرينه تاعنا اللي قلت لكم نزيدو نكملو. قبل ما نكمل الفرينه ندير الملح اللي هو ضروري. الملح ديري كميه تاع الملح. وحده اللي ما تعرفش تملح ولا تخاف ديري كميه تاع الملح بزاف عليك. فوالا هنا راني نشد. انا نشوف بلي بدات تعجن لي العجينه تاعي. هنا نزيد 100 غرام نزيدها غير بالعقل. 70 غير بشويه. فوالا وهنا نورمالمون نعجن بيدي. نحي جوست هذا باش نقدر نعجن لكم بيدي. بسم الله. فوالا بسم الله. راهي ديجا هاشه في لاباط. راهي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دخلي هذيك الفرينه. فوالا ندخلها غير بالعقل هكا. هنا نزيد نكمل اللي قعدت لي. فوالا قعدت لي شويه نزيد ندخلها. درنا 770 غرام تاع لا فارين. هنا ندخلها كاع يديك. هكذا غسلت يديا. نعاود نغسل يديا نعاود نولي لكم. هايليك لاباط تاعي. واش هنايا تحكمي شويه زيت. شوفي تحكمي شويه زيت تحطيها غير من الفوق. هذا تدهنيه غير من الفوق البلوش تاعي وتخليه يطلع ونعاود نولي لكم. هنا بعد ما خمر قلت لكم كملوا ساعه. هاوليك شوفوا الله يبارك واش طلع. هنا البلون دو طرافاي تاعك ديري له لا فارين هكذا. وبعدا نهبطوه. بسم الله. هنا نحكمو بسم الله. فوالا او بيان طري نديرو هكذا باش نبدا نحلو. هنا نقسمو على زوج. هنا ندير هكذا صافي. يعطوني
الله يبارك. هنا نحكم درت لهم الفرينه، نخليهم هكا دو كوتي. نحل معكم واحده ولا زوج باش تشوفوا كيفاش نحلو. هنا تحكمي طلعي هكا نسقلك ديري له الفرينه وما تخافيش يجي بياضه. لا فارين باش ميلصقوليش في البلون تاعي دو طرافاي. بسم الله. فوالا هنا نورمالمون راهو بيان محلوله. هنا تحكمي لو بانسو تاعك داك البانسو بريباريت فيه الماء، تحكمي هكذا وتشمخي لاباط، تشمخيها بالماء. تحكمي لاباط هذه تشمخيها بالماء هكذا كيما راني نديرلك. شوفي، ومن بعد تحكميه وتروليه غير بالعقل. بسم الله. هكذا تروليه. فوالا فوالا الله يبارك. جاني ان بو دو شباب. تغلقي on va fermer هذاك التحتاني كاع يديك on doit fermer. فوالا on ferme comme ça. سواء تقرصيه سواء ديريه تغلقيه هكذا لو بو تاعك. وتحكمي هنايا لو بلاطو تاعك لو بابي حطي البابي تاعك هايديك. انا محطوش ولا بلو بو راهو بزاف كبير. بسم الله بسم الله. بزاف كبير على البلاطو تاعي. كي تشوفي بسم الله كي تشوفيه بزاف كبير تحكمي تشوفيه بزاف كبير تحكمي لو بو هذا. هاوليك تنحي لو بو هذا. تعاودي تغلقي هنايا وتغلقي هنا. نعاود نزيد نحل معكم وحده. تحكمي لو بو فارين وتحليه غير بعقلكم. انا عندي الحلال تاعي شويه كبير شوفوا نقول نشري واحد صغيور. فوالا تحليه هكذا. فوالا تحلي شويه زيتي طوال. فوالا وهنا تحكمي الماء تاعك قلتلك بالبانسو. طالي لاباط تاعك كاع بالماء هكذا. طاليهم
تبقي ترولي غير بالعقل، ترولي هكذا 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 ترولي ترولي هكذا. فوالا من بعد تحكمي لا ديرنيير تبداي تبلسيهم هكذا. فوالا تبداي تبلسي هكذا ومن تحت تغلقي فمهم هكذا. نمسح يديا ونولي لكم. هنا راح ندير الصفر تاع الابيض، درت له شويه قهوه ندير له هكذا. فوالا ونخليهم 20 دقيقه يزيدوا يخمروا مليح باش ندخلهم في الفور تاع 180 تاع لا طومبيراتور تاع لو فور. اوبليجي تكون الفور تاعكم سخون باش تدخلوا البريوش تاعكم. وخلوه كيما قلت لكم يزيد يتروبوزا بيان واحد تجي 20 هكداك يسوغوبوزا ان تي بو، زيد يخمر مليح باش ومن بعد ندخلوه للفور ونعاود نولي لكم. فوالا البريوش حبينا نديروه رقيق هكا. فوالا و الانتيريور كاين نوتيلا دوك نقص معكم ها هو. فوالا حبينا نديروه رقيق. فوالا وها هو لا موس شوكولا. فوالا ايديتها مع ماما. ونقولكم صحة فطوركم، صحة صيامكم، صحة